طاب مساءكم بكل خير من الفضائية الإريترية. نقدم لكم نشرة الأخبار والمستهل بأبرز العناوين. رؤساء الدول والحكومات يبعثون ببرقيات تهنئة بمناسبة عيد الاستقلال. كأس هدية الاستقلال يصل مدينة كرن. إحياء اليوم العالمي للمتاحف. عشرات القتلى في هجوم على بلدات عدة في شمال بوركينا فاسو. وصول أول طائرة من روسيا إلى جورجيا منذ العام 2019. الجيش يطوق بلدة كاملة في السلفادور عقب مقتل ضابط شرطة. من العناوين إلى التفاصيل. بعث رؤساء الدول والحكومات إلى الشعب والحكومة الإريترية ببرقيات تهنئة بمناسبة الذكرى 32 للاستقلال. وعبر الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي ورئيس وزراء مملكة تايلاند الفريق برات تشاون أويتش والرئيس البرتغالي مارسيلو ديو سوسا وكذلك ملك المملكة العربية السعودية الملك سلمان بن عبد العزيز وولي العهد محمد بن سلمان عن تمنياتهم بموفور الصحة للرئيس السياسي أفورقي وتطور والازدهار للشعب الإريتري. وأكدوا في برقياتهم تطوير العلاقات وتعزيزها بين بلدانهم وإريتريا. وأكد الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي ذاكرا علاقات بلاده بإريتريا والترابط الأخوي، أكد جاهزيته ورغبته لتعزيز العلاقة بما يخدم مصلحة الشعبين الشقيقين. وصل كأس هدية الاستقلال الذي يقوم بجولة في إقليم عنسبة إلى دفاعات غونفلوم التي شهدت معارك ضارية أثناء انسحاب عام 1978 وكذلك بعد تدمير جبهة نادو. وانطلق كأس هدية الاستقلال يوم 13 من مايو من مديرية حلحلة مرورا بمديرية حمل مال المعروفة بتنمية البساتين في نهر عنسبة الذي توجد فيه كلية الزراعة، وخرجت أكثر من 5000 خبير زراعي وتوجه مساء إلى مدينة كرن باستقبال حافل من الشعب أثناء مروره بهذه المناطق. ونظم برنامج أمانة الشهداء لدى وصول كأس هدية الاستقلال مقبرة الشهداء في كرن، ووصل إلى كرن مرورا بمنطقة عونا التي شهدت في شهر ديسمبر عام 1970 مجزرة جماعية وحريق أودى بحياة مئات المواطنين الأبرياء، حيث استلم الكأس مدير مدينة كرن السيد رزنة زراعي من مدير مديرية حمل مال السيدة عائشة علي نور. وتجول كأس هدية الاستقلال في شوارع مدينة كرن في مسيرة شارك فيها الجيش وطلاب وعمال المؤسسات الحكومية وآلاف المواطنين. ولدى وصوله دوار كرن أضيئت شعلة ونظمت مختلف المناشط الثقافية والفنية. وقال مدير المدينة في الكلمة التي ألقاها في الحفل الخاص بالمناسبة التي حضرها المسؤولون يتقدمهم حاكم إقليم عنسبة السفير عبد الله موسى أن كأس هدية الاستقلال يذكر العدائيات المستمرة لأكثر من 80 سنة والصمود والتفاني والتضحيات للتصدي لها، وهي مناسبة لتجديد العهد وتشمير السواعد للتنمية. وانتقل كأس هدية الاستقلال من كرن إلى مديرية علا برعد في مقبرة الشهداء في تلا نقوسي، ومر بمشروع علا برعد الزراعي الذي سلمه مدير مديرية عتكليزان في منطقة هابرنقغا التي شهدت مجزرة جماعية عام 1970. واستقبل سكان مديريات كرن وعلا برعد وعتكليزان كأس هدية الاستقلال بحفاوة كبيرة. وسيسلم حاكم إقليم عنسبة كأس هدية الاستقلال يوم غد 21 من مايو إلى حاكم الإقليم الأوسط في منطقة قاشناشيم في مديرية سرجاغا. جرى إحياء اليوم العالمي للمتاحف في إريتريا يوم 18 من مايو في المتحف الوطني تحت شعار ضمان استمرارية المتاحف.
وافتتح حاكم الإقليم الأوسط السيد في الساي هايلي المعرض المنظم بالمناسبة لتعريف المواطنين والأجانب بآثار وتراث الشعب الإريتري ونضاله المسلح. وحول المعرض حوالي 46 لوحة لفنانين مناضلين أحياء وشهداء تعكس الأوضاع العامة للكفاح المسلح في الفترة من العام 1976 وحتى الاستقلال، بالإضافة إلى لوحات لفنانين أسرى وأنشطة المناضلين لتوعية وتنظيم وتسليح الأسرى في مرحلة النضال. وتعرض بعض هذه اللوحات لأول مرة. ويضم المعرض أيضا المناشير والوثائق التي أعدت في فترة الاستفتاء وصناديق الاستفتاء. وأوضح مسؤول العلاقات العامة في المتحف الوطني السيد هيلي برهي أن المعرض خلق اهتمام خاص لارتباطه باحتفالات أعياد الاستقلال، مشيرا إلى أن المعرض مفتوحا حتى يوم الاستقلال. نظمت وزارة الزراعة دورة تدريبية في قندع لمئة مزارع وأعضاء الوزارة والإدارة حول الغذاء والنظام الغذائي في الفترة من 11 وحتى 16 من مايو. وقال ممثل الزراعة والأراضي في إقليم شمال البحر الأحمر السيد تسفيت كرزجيهر في اختتام الدورة التدريبية أن التدريب نظم لضمان غذاء آمن، موضحا بأن وزارة الزراعة تعمل لإيصال البطاطا إلى المزارعين بالتعاون مع إدارة الإقليم. وأوضحت حاكم إقليم شمال البحر الأحمر السيدة أسمرة أبرهة وجود برنامج لتوسيع التدريب النظري والتطبيقي في الغذاء والنظام الغذائي في الإقليم كافة لتعريف المجتمع عامة والمزارعين خاصة، وسيتم إدخال البطاطا في مديريات الإقليم وضعا في الاعتبار شح الأمطار. وذكرت المشرفتان على التدريب من وحدة التدريب المنزلي في المكتب المركزي لوزارة الزراعة السيدتان حارينا كبروم وترحاس يماني أن التوعية الغذائية ظلت جارية الاستفادة من الأغذية الغنية بالمحتويات الغذائية للمجتمع عامة والحوامل والأطفال خاصة. وأكد المشاركون في التدريب على أهميته الكبيرة وسيعملون على نقل المعرفة المكتسبة إلى الآخرين. في غضون ذلك تلقى 140 من خبراء الزراعة في 8 مديريات دورة تدريبية في إدارة المياه الجارية وحماية التربة وحفظ المياه. يقوم موظفو الحكومة في مدينة أغردات بأنشطة نفير وتشجير وحماية التربة والمياه في مقبرة الشهداء بأغردات. وقام أكثر من 1000 موظف من بينهم 290 موظفة بإنجاز أعمال كثيرة تمثلت في إعداد 5400 حفرة لقرص الشتول وغرس 2500 شتلة ابتداء من شهر فبراير الماضي، حسب إفادة سكرتير الجبهة في المديرية السيد حقوس تخلي. وقال ممثل سلطة الغابات والحياة البرية في المديرية السيد بريهو هبتهم أن البرنامج الجاري عبر موظفي الحكومة هي مواصلة للبرامج المنتظمة عن طريق المواطنين والجيش، مشيدا بمساهمة أصحاب الصهاريج الفاعلة لسقي الشتول المقروصة. وعبر المشاركون عن ارتياحهم للمشاركة في مثل هذه البرامج، مؤكدين تعزيز جهودهم لإنجاح البرنامج. اندلع حريق في مدينة قندع وبلد قحتلي يوم 17 من مايو أسفر عن تدمير الممتلكات ونتج عن تيار كهربائي عالي. وأدى الحريق في قحتلي إلى تدمير متجر مع كامل ممتلكاته وإتلاف عدد كبير من عدادات الكهرباء. وفي مدينة قندع أدى الحريق إلى إتلاف عدادات الكهرباء في مدرسة مساعدية تمريض وأضرار جزئية في المنازل. وقد تم إطفاء الحريق بمشاركة الشعب وقوات الدفاع. تجدر الإشارة إلى أن حادث مماثل قد وقع من قبل. الأخبار العالمية بعد فاصل قصير. قتل 20 شخصا على الأقل في هجوم على عدة قرى في شمال بوركينا فاسو، وفق ما أفاد سكان هذه القرى من مصدر أمني.
وبذلك ترتفع حصيلة الضحايا المدنيين إلى 40 مدنيا في هجمات عدة في شمال هذا البلد ووسطه الشرقي مع استمرار عنف الجهاديين. وأكد مصدر أمني هذا الهجوم مشيرا من جهته إلى سقوط نحو 20 قتيلا. وقال المصدر أن عمليات التمشيط لا تزال جارية. وسابقا تم استهداف محافظة كوليبوغولو وسط شرق على بعد 400 كيلومتر جنوبا عند الحدود مع غانا وتوغو. وأكدت مصادر أمنية وقوع الهجومين مشيرة إلى أن عمليات أمنية جارية في المنطقة من دون تقديم تفاصيل بشأن حصيلة التوقلين. يذكر أنه منذ العام 2015 تشهد بوركينا فاسو التي كانت مسرحا لانقلابيين عسكريين العام الماضي دوامة عنف جهادي ظهر أولا في مالي والنيجر المجاورتين وامتد إلى خارج حدودهم. استئنفت الرحلات الجوية المباشرة بين روسيا وجورجيا وذلك بعد نحو أسبوع من رفع الكرملين بشكل غير متوقع حظرا دام 4 سنوات على الرغم من العلاقات المتوترة بين البلدين. وقامت الشرطة في جورجيا بتفريغ حشد من المحتجين الذين تجمعوا أمام مطار تبليسي حيث كانت تحط طائرة قادمة من موسكو في أول رحلة تصل من روسيا منذ يوليو 2019. من جهته رحب رئيس الوزراء الجورجي باستئناف الرحلات الجوية معتبرا أنه قرار إيجابي من قبل الرئيس الروسي فلاديمير بوتين. يأتي ذلك في وقت تواجه فيه الحكومة اتهامات متزايدة بالتعاون بشكل ضمني مع الكرملين الذي شدد على أنها بحاجة للحفاظ على علاقات اقتصادية مع روسيا. تطوق عناصر من الجيش في السلفادور بقوة تصل إلى 5000 جندي بلة قرب العاصمة للقبض على رجل عصابة قتل ضابط شرطة. ويأتي هذا التحرك استمرارا للحملة الواسعة التي بدأها الرئيس نجيب بقالي للقضاء على العصابات المنظمة في بلاده والتي نتج عنها اعتقال 68 ألفا من أعضائها خلال العام. وسجلت في السلفادور 1322 جريمة قتل العام الفائت بمعدل 20 جريمة قتل لكل من 100 ألف نسمة، وهي واحدة من أعلى المعدلات في العالم. يكافح عناصر الإطفاء بدعم من جنود حريق قابات في غرب إسبانيا أجبرت 100 الأشخاص على إخلاء قرى مجاورة حسب ما قال مسؤولون. وتقول السلطات المحلية أن الحريق الذي اندلع قرب قرية بينوكولي في منطقة استيموري ذات الكثافة السكانية المنخفضة والمحاذية للبرتغال أضرم بشكل متعمد. وأتى الحريق على حوالي 3000 هكتار من الغابات والشجيرات وأجبر نحو 700 شخص على إخلاء قراهم وفق الحكومة المحلية. ويبذل أكثر من 400 مختص مدعومين ب14 طائرة إطفاء جهود لإخماد النيران وفقا لوزارة الزراعة المحلية الإسبانية. ويضم فريق الإطفاء 165 جنديا من وحدة الاستجابة للطوارئ بالجيش الإسباني. تذكير بأهم العناوين مرة أخرى. رؤساء الدول والحكومات يبعثون ببرقية تهنئة بمناسبة عيد الاستقلال. كأس هدية الاستقلال يصل مدينة كرانا. إحياء اليوم العالمي للمتاحف. عشرات القتلى في هجوم على بلات عدة في شمال بوركينا فاسو. وصول أول طائرة من روسيا إلى جورجيا منذ العام 2019. الجيش يطوق عدة بلدة كاملة في السلفادور عقب مقتل ضابط شرطة.
انتهت النشرة التي قدمناها لكم من الفضائية الإريترية. تصبحون على خير.